عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في هذه الحلقة رقم 146 من برنامجنا لحظات قرآنية، وعنوانه أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم. الآلهة المصنوعة من صنعها من البشر يعطيها أسماء من عنده. يعني هم سموا النبي محمدا أسماء 99 اسم، جابوها من عنده. هم خلقوا إلها اسمه محمدا لا صلة له على الإطلاق من نبي محمد خاتم النبيين عليه السلام. هم خلقوا شخصية للحسين تختلف تماما عن شخصيته التاريخية الموجودة. خلقوا شخصية للإمام الشافعي في مناقب الإمام الشافعي إلى آخره إلى آخره. هي عادة سيئة للمشركين من قوم نوح وحتى الآن. قوم نوح سموا آلهة بأسماء وقدسوا هذه الأسماء وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسر. دي أسماء الآلهة المشهورة الموجودة. المصريين القدماء كان عندهم آمون، وكان عندهم عزير اللي هو أوزوريس، وعزي اللي هي إزيس، وعندهم حورس، وعندهم رع، وعندهم إلى آخره. من الذي أطلق هذه الأسماء؟ هم نفسهم. يعني هم الذين يخترعون الإله، يخلقون الإله، ثم يعطونه اسما، ثم يقدسون هذا الاسم. هود عليه السلام قال لقوم عاد، هم قالوا الأول، قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده. لاحظ هذه العبارة، لنعبد الله وحده، يعني هم بيعبدوا الله بس بيعبدوا آلهة تانية، وعايزين يرفضوا أن يعبدوا الله وحده، لازم يكون معاه آلهة تانية. زي ما احنا برضه لما تقول لا اله الا الله لا يرفضك، لازم تقول لا اله الا الله محمد رسول الله، وتخصص محمدا بذكر، وتفرق بينه وبين الرسل، وترفعه الى مستوى الله. فقالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. ماذا قال لهم هود عليه السلام؟ قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان. الآية 71 من سورة الأعراف. يعني أنتم بتجادلون في عشان خاطر شوية أسماء أنتم اللي اخترعتوها ما أنزل الله بها من سلطان. نفس العبارة قالها يوسف عليه السلام وهو في السجن، حين جاءه صاحبه في السجن يعني يقولان له كل واحد منهم يحكي المنام بتاعه، فيوسف عليه السلام انتهزها فرصة وأخذ يدعوهم إلى لا إله إلا الله. قال لهم يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. طبعا بيعبدوا بقى رع وبيعبدوا مش عارف ايه وبتاع. قال لهم يعني الآلهة المتفرقة دي خير أم ربنا الواحد القهار؟ ومن قال لهم نفس العبارة ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. نفس العبارة في الآية 40 من سورة يوسف. فالمصريون كانوا يعبدون أسماء يخترعونها للآلهة، ثم تقدس هذه الأسماء وتصبح لها رهبة. ظل الأمر كذلك إلى عصر النبي محمد عليه السلام. الديانة المصرية القديمة، وهذه حقيقة اكتشفناها ونشرناها، الديانة المصرية القديمة أثرت على أهل مكة بسبب قرب مكة من البحر الأحمر ومن مصر. فمن أجل هذا الإلهة عزي اللي هي إزيس أصبحت معبودة في قريش باسم العزى، وأطلقوا أسماء أخرى مناه. فربنا سبحانه وتعالى يقول لهم أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذن قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. الآية 23 من سورة النجم. تخيل معي لو وقفت في الرياض أو في القاهرة
أو في إسلام أباد وقلت لعنك الله يا بخاري سيقتلونك. لكن لو قلت لعنك الله يا ابن برزويه لن يلتفت إليك أحد. ابن برزويه هو البخاري، لكن الاسم الحقيقي بتاعه ابن برزويه لأنه من أصل مجوسي، وده اسمه الحقيقي ابن برزدويه. لكن اسم البخاري أصبح مقدسا، وأصبح من ينتقد البخاري يبقى نهاره منيل ب96 نيلة، لأنه أسماء سميناها نحن وآباؤنا. لو واحد وقف وقال لك عليك اللعنة يا علي ابن عبد الجبار في مصر مثلا، ولا حد هيلتفت له. لكن لو قال عليك اللعنة يا أبا الحسن الشاذلي، نهاره مش فايت، لأن أبو الحسن الشاذلي هو نفسه علي بن عبد الجبار، لكن أبو الحسن الشاذلي أصبح اسما مقدسا. لو واحد وقف في طنطا وقال عليك اللعنة يا أحمد يا ابن علي يا ابن إبراهيم، مش حد هيبص له. لكن لو قال عليك اللعنة يا سيد يا بدوي، سيد أحمد البدوي، نهاره 76 نيلة، لأن ده السيد أحمد البدوي، هذا هو الاسم المقدس. فنحن نعبد أسماء سميناها نحن وآباؤنا ما أنزل الله بها من سلطان، ونقدس هذه الأسماء. من أجل هذا إذا واحد تكلم عن أبو بكر الصديق نهارك مش فاهم، عمر بن الخطاب الفاروق نهارك مش فاهم، عثمان ذو النورين أو مش عارف إيه نهارك مش فاهم، علي لكن كرم الله وجهه. بنقدس أسماء سواء كانت أسماء أعجمية أو أسماء كذا. في الأديان الأرضية التانية في المسيحية في أسماء مقدسة كتير قوي، ولا يستطيع أن يقترب منها أحد إلا بالتقديس، لأنها أسماء مقدسة لدى أصحابها. نحن الذين نخترع الأسماء، ثم نحن الذين نقدسها، ويوم القيامة سيكون موقف أولئك فظيعا أمام الله جل وعلا. أهلا بكم أحبتي في برنامجنا لحظات قرآنية، وفي موقعنا أهل القرآن فيه إجابات عما تسألون عنه، ونرجو أن تشاركونا في قناة أهل القرآن، وأن تعملوا على لايك وشير، وعليكم السلام.